عليكم، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. معكم دكتور وهاب طبيبه اسنان. اليوم راح نحكي على لو بروكسيزم وشي هو. الناس اللي تضغط على اسنانها ولا يديروا الحركه هذه في الليل منين تجي من ستريس ولا التوتر اللي يعيشه الانسان في النهار، راح يعبر عليها كفي الليل. هذا البروكسيزم وش يدير؟ راح يدير لنا تاكل في الاسنان كامل، ويدير لنا الم في المفصل هذا لي زاتيام، وكي نوض الصباح يحس بالتشنجات والم في لي ميسكل هذو كامل، باسكو لي كامل هما يخدموا الحركه هذه. الحل تاعو نديرو لو غوتيير دو ريلاكساسيون. وش هي لا غوتيير؟ هي قالب من سيليكون يتلبس يا الفوق يا التحت ويرقد به. كي يرقد به هذوك لي فورس اللي يروحوا لي زاتيام ولي ميسكل راح يروحوا لهذاك القالب ويتنحى المشكل. بون جورني.